من كان له ابنة فلم يؤذها ولم يهنها ولم يؤثر ولده عليها أدخله الله الجنة. أكيد بقد ما هي جانبها الإيجابي، وهو أن ترى ثمن بسيط تقدر تدخل به الجنة. عندك بنت؟ نعم عندي بنت. لم يؤذيها، صعب عليك لم يؤذيها، ولم يهنها، صعب عليك. بنتك يرد لا أوصيك بها وما يرد لا أوصيك بها. نسمة من نسمات الله، خلق من عيال الله، ما يرد لا أوصيك بها. من كان له ابنة فلم يؤذها ولم يهنها ولم يؤثر ولده على هذا. نسمع بالمجتمع يسجل الميراث أو يعطي بعض الأشياء للولد، ما يعطي البنت. ليش؟ سوى الله تعالى يكفي أن القسمة الشرعية للذكر مثل حظ الأنثيين ستجمعنا. هذه يشهد. ولم يؤثر ولده عليها، 3 خصال أدخله الله الجنة. بسيطة.